بسم الله الرحمن الرحيم. وقلم ومساءات سهاد وعنا لو شغلنا بمهم عن أهم أبدا ما ضاحك الدهر لنا، أبدا ما ضاحك الدهر لنا. إنما الناس قضايا وقيم، والحضارات نماء وبناء، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطن، والرجولات مدى الدهر. الدم يتكون من ايش؟ من ثلاث اشياء رئيسيه. الدم يتكون من ايش؟ تفضل. الدم يتكون من ثلاث اشياء رئيسيه. الصفائح الدمويه او تسمى الصفائحيات الدمويه، تسمى بلازما، وهذا تساعد في ايش؟ تساعد في تخثير الدم. تساعد في تخثير الدم. عندنا تخثير الدم. تخثير الدم. عندنا بعد ذلك اللي هو ايش؟ كريات الدم الحمراء. كريات الدم الحمراء، وهي عديمة النواة، يعني ما فيها نواة، عديمة النواة. وكريات الدم الحمراء تحوي نسبة عالية من الهيموجلوبين HB. العلامة هي ايش؟ HB، الهيموجلوبين. الهيموجلوبين HB، الهيموجلوبين. يكون عددها، عدد كريات الدم الحمراء في كل ملي لتر، في كل ايش؟ ملي لتر مكعب. ملي لتر مكعب من 4 مليون إلى 5 مليون. العدد، عدد الكريات في كل ملي لتر مكعب من 4 مليون إلى 5 مليون. كريات الدم الحمراء هذه من فين تنشأ؟ من فين تنشأ كريات الدم الحمراء؟ تنشأ من النخاع الأحمر، تكلمنا عنه قبل شوي. النخاع الأحمر، النخاع الأحمر هذا فين يكون موجود؟ في داخل العظم. في داخل العظم في نخاع لونه أحمر، دائما تكسر العظمة قبل ما تطبخها، يعني قبل الطبخ تجد فيها ايش؟ مثل القطع الكثيفة كذا حمراء الداخل، هذا يسمى النخاع الايش؟ الأحمر، لأن النخاع في الجسد نخاعين، النخاع المستطيل اللي خلف الرقبة، والنخاع الأحمر اللي داخل ايش؟ داخل العظام. النخاع المستطيل اللي خلف الرقبة هذا في الأمور العصبية، يعني في الجهاز العصبي. أما النخاع الأحمر اللي داخل العظم هذا في الايش؟ في ايش؟ في الدم، في الدورة الدموية، في ايش؟ في إنتاج الدم، هو اللي ينتج ايش؟ كريات الدم الحمراء. طيب. في كل عظم ولا العموم؟ ايش؟ النخاع الأحمر. بعض العظام. طيب، الخلايا البيضاء، كريات الدم البيضاء، كريات الدم البيضاء. اكتب باللون الأحمر، كريات الدم البيضاء. تعريفها هي جزء من الدم، هي جزء من الدم. الوظيفة لها مناعية، اكتب بالأخضر، الوظيفة لها مناعية. ما عليه، تدرج. الوظيفة لها مناعية، وظيفتها يعني ايش؟ المناعة. المناعة في ايش؟ في الدم. الوظيفة لها مناعية، فهي تتحد مع الدم وتتحد مع ايش؟ جهاز المناعة. تتحد مع ايش؟ الدم، تتحد مع ايش؟ مع جهاز المناعة. طيب. نكتب بالأزرق شرح عن كريات الدم البيضاء. طيب. وظيفة كريات الدم البيضاء هي الدفاع عن الجسم ضد الأمراض.
الدفاع عن الجسم ضد إيش؟ ضد الأمراض، وهي جزء من الجهاز المناعي، وهي جزء من الجهاز المناعي، وهي خلية جذعية، وهي خلية جذعية جذعية جذعية. اكتب بالأخضر الآن: متعددة القدرات، متعددة القدرات، الخلية الجذعية. ناخذ تعريف عن الخلية الجذعية. اكتب الخلية الجذعية باللون الأحمر، اكتب تحت بالأزرق. هي عبارة عن تجمعات ومزارع. الخلية الجذعية هي عبارة عن إيش؟ تجمعات ومزارع. تسمعون الآن مثلا في المستشفى أو في بعض المستشفيات أو في بعض المعامل الطبية أو في بعض المختبرات يقول لك بنسوي مزرعة، ناخذ خزعة أو بناخذ مثلا عينة نسوي عليها مزرعة مثلا. فهمت علي؟ زراعة اسمها. ها؟ مو زراعة. لا، الزراعة غير، تسوي مزرعات يرجعونها للجسم. الزراعة هي إضافة شيء للجسم. ها؟ تدخل في أمراض الدرن، الأمراض اللمفاوية والأمراض يعني عدة أمراض يعني تدخل. هي عبارة عن تجمعات ومزارع خلوية. هي عبارة عن إيش؟ تجمعات ومزارع إيش؟ خلوية تنشق من النسيج أو تشتق من إيش؟ من النسيج الخارجي. تشتق من إيش؟ من النسيج الخارجي من كتلة الخلايا الداخلية. يعني الخلايا الداخلية لها نسيج خارجي. الخلايا الداخلية الموجودة في إيش؟ داخل الجسم لها إيش؟ لها نسيج خارجي. هذه تشتق منها، تشتق من النسيج الخارجي من كتلة الخلايا الداخلية للكيسة. اكتب للكيسة الأرومية. الأرومية يعني مو الجبنة الرومية ولا الأرومية. هناخذها بعدين إن شاء الله في درس اللي هو إيش؟ السرطانات والأورام. فهمت علي؟ هتعرف إيش تسوي هذه الأشياء. لا تقعد تسوي لي زي أبو جواهر كل شيء امتحني بالأسئلة وزي كذا يعني يخرب علينا الدرس وتكون الخلايا البيضاء في الجسم بنسبة ضئيلة تشكل 1% من الدم. تشكل 1% من الدم. طيب، قبل أن ننتقل للدرس الثاني اللي هو درس إيش؟ الجهاز المناعي. طبعا نتكلم الآن عن الدم. نتكلم الآن عن إيش؟ عن الدم. الإنسان السليم دائما تجد في داخله إيش؟ دم سليم. الإنسان السليم دائما تجد في داخله دم إيش؟ سليم. وكلما تعكر هذا الدم إما بالشوارد أو الشوائب أو الطفيليات أو الخمائل أو الأشياء هذه، كلما كان الدم هذا إيش؟ عكر. وكلما كان الدم هذا عكر أصبح الإنسان مريض. يعني كلما كان الدم هذا عكر يصبح الإنسان إيش؟ مريض. لذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا شفاء إلا في ثلاثة. لا شفاء إلا في إيش؟ في ثلاثة. الآن حندخل على الطبائع الكونية، ناخذ شوية منها يعني نبغى نشكل في الدرس. إيش رأيك يعني؟ عشان يعني تصل الأذهان إلى أشياء يعني. الطبائع الكونية: علاقة القمر مع الأرض مع الحجامة. وش هي؟ تفضل. علاقة القمر مع البحر في مد الجسم. أحسنت. علاقة القمر في الطبائع الكونية، يعني حناخذ إن شاء الله في درس الطبائع الكونية والطبائع الحيوية. علاقة القمر مع الأرض مع الحجامة. وش؟ الأرض لها غلاف جوي متعدد الطبقات. القمر له غلاف جوي يحيط به. الأرض لها حركتين، حركة حول نفسها وحركة حول الشمس، ولكن حركتها حول الشمس على ايش؟ على شكل بيضاوي وليس دائري. يعني الأرض
ما تدور هكذا حول الشمس، لكن تدور بشكل بيضاوي. في فترات تكون قريبة من الشمس، فترات تكون بعيدة من الشمس. يعني القمر كذلك له حركة حول ايش؟ حول الأرض. والحركة هذه اللي تكون حول الأرض حركة أيضا ايش؟ بيضاوية. في التاريخ الهجري القمر له ايش؟ منازل. قال الله سبحانه وتعالى: والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. معي؟ فهنا القمر يقدر منازل معي حسب بعده واقترابه من ايش؟ من الأرض. معي؟ فكلما اقترب القمر من الأرض الغلاف الجوي التابع للقمر يؤثر على الغلاف الجوي التابع على الأرض، فالغلاف الجوي يؤثر على ما تحته. فإذا كان وقوف القمر فوق البحر يتقعر البحر من وسط البحر، فيمتد البحر على اين؟ إلى أين؟ إلى الشاطئ. يمتد البحر إلى الشاطئ، فيسمى عملية ايش؟ المد. الأرض تدور والقمر يدور، يتحركون، كلهم يتحركون. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكلهم في فلك يسبحون. قدرة الله. هل تتوقع الذي خلق هذا كله يغيب عن هذا؟ يغيب عن مرض أصاب المريض؟ ها؟ لهونا لعمر الله حتى تتابعت ذنوبا على آثارهن ذنوب. ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما نخفيه عنه يغيب. ما في شيء يغيب عن الله سبحانه وتعالى، لا تأخذه سنة ولا نوم. إذا أتى القمر فوق البحر يتقعر البحر من وسط البحر ويمتد ايش؟ يمتد البحر إلى الشواطئ، فيصير عملية المد. ثم تدور الأرض. الأرض هي أصلا في حركة مستمرة، لا تستأذن القمر ولا القمر يطلب من الأرض حركة. ثم يأتي حركة القمر أو ضغط القمر فوق ايش؟ فوق اليابسة. فإذا أتى الضغط فوق اليابسة انكمش البحر يعني فتقلص من وسط البحر، فيصير عملية ايش؟ الجزر في الشواطئ. يصير عملية ايش؟ الجزر في الشواطئ. طيب احنا اللي نبغى نفهمه من هذا كله حاجة واحدة، ولا هي الفوائد كثير لا تعد ولا تحصى، لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. عندما يكون ضغط القمر على اليابسة، من موجود على اليابسة؟ المخلوقات. المخلوقات موجودة على ايش؟ على اليابسة. فالنباتات تتأثر بهذه الحركة، والحيوانات تتأثر بهذه الحركة، والإنس والجن يتأثرون بهذه الحركة. هنا يكون الضغط غالبا يكون الضغط على السوائل. جسم الإنسان البالغ فيه من 5 إلى 6 لتر من الدم. الإنسان البالغ فيه ايش؟ من 5 إلى 6 لتر من الدم، وبعضهم يزيد يصل إلى 7، وبعضهم ينقص يعني يصل إلى 4.5 أو 4، لكن هذا المعدل المتوسط من 5 إلى كم؟ إلى 6. فإذا جاء يوم ايش؟ 13 و14 و15 يكون القمر قد اكتمل. عليكم السلام. عليكم السلام. فإذا جاء يوم ايش؟ 13 و14 و15 يكون القمر قد ايش؟ قد اكتمل. فإذا كان قد اكتمل يكون قريب من ايش؟ من الأرض. فإذا كانت حركته فوق اليابسة ماذا يحصل؟ يكون الضغط على السوائل الموجودة فوق اليابسة. يكون الضغط على ايش؟ على السوائل الموجودة فوق ايش؟ فوق اليابسة، سواء كانت في النباتات أو في الحيوان أو في الإنسان أو في الجان. نعم. وجميع المخلوقات. جميع المخلوقات، خاصة اللي فيها السوائل. لأن التأثير يكون على ايش؟ على السوائل. إذا كان هنا التأثير على السوائل في 13 و14 و15، بعد ذلك يبدأ القمر يتراجع، لأنه له حركة بيضاوية حول ايش؟ له حركة بيضاوية حول ايش؟ حول الأرض. فإذا بدأ يتراجع يعود الدم إلى وضعه الطبيعي في الجسد، ولكن يكون هنا أشياء علقت فين؟ يرحمك الله. فتكون هنا أشياء من الدم علقت فين؟ علقت في الشعيرات الدموية. احنا أخذنا الأوعية الدموية عبارة عن ايش؟ أوردة وشرايين.
أوردة وشرايين. الأوردة والشرايين هذه يتقسم منها إيش؟ فروع تسمى شعيرات دموية تتصل حتى طبقات الجلد الداخلية. فإذا تراجع الدم بعد 13 و14 و15 يبدأ الدم يتراجع، يعود إلى وضعه إيش؟ الطبيعي. في 13 و14 و15 يشرع الصوم. يشرع إيش؟ الصوم. إذا رجع الدم إلى وضعه الطبيعي يأتي الحجام يحجم، يخرج إيش؟ ما علق من إيش؟ من الشوائب والشوارد والطفيليات والخمائل الموجودة في الدم التي علقت فين؟ فين؟ في الشعيرات الملتصقة بطبقات الجلد الداخلية، فتخرج بسهولة. فتخرج بإيش؟ بسهولة بأمر الله سبحانه، فيتخلص الإنسان منها. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا شفاء إلا في إيش؟ إلا في ثلاثة. هذا ليس للحصر أنه أبدا ما في شفاء إلا في هذه الثلاثة، لا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لما قال لا شفاء إلا في ثلاثة شرحها ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب الطب النبوي الموجود فين؟ في زاد المعاد. من ضمنها إيش؟ شرح شرطة محجم. نجد بعض الحجامين يستخدم الوخز في الجسم بالإبر زي الإبر الصينية أو شيء زي كذا، هذا خطأ. هذا خطأ، حتاخذوه إن شاء الله في درس الحجامة، وهذا من الأخطاء الشائعة. يعني المهم عشان لا نخرج بعيد عن الموضوع، عشان نرجع للموضوع عنه. نجد أن الدم الآن يتخلص من إيش؟ من الشوارب والشوائب. هذه هي الأشياء التي تساعد الأمراض في الانتشار في الجسم. هذه هي الأشياء التي تساعد إيش؟ الأمراض أن تنتشر فين؟ في الجسم. وهذه الأشياء تعتبر مثل الفضلات وهي ضارة، وقد يتغذى عليها الشياطين. الشيطان يجري فين؟ في الدم. فين يجري في الدم؟ الدورة الدموية الكبرى. ما يجري في الدورة الدموية الصغرى. يا اخوان وضحت معكم المسألة؟ طيب نرجع احنا لايش؟ لجهاز المناعة. بس هو كان الحجامة في 17 و20 و21 17 19 21 17 لأن يكون الضغط في فترة 13 و14 و15 و16 ثم بعدين يبدأ التراجع. لا مو 16 أنا فاهم، بس أقول في اليوم هو فاصل 16. اي نعم. اليوم هذا يكون يعني يكون يبدأ الجسم يعود، يعني الدم يتراجع. فهمت؟ الدم يتراجع عن الضغط اللي كان عليه. الإنسان دحين بيكون معاه ضغط ياخذ حبوب تنزل الضغط شيء زي كذا. هذه الحبوب تعمل على عملين. أول حاجة تسكين مسكن. الحاجة الثانية تحاول تعطي للدم سيولة وأشياء ثانية على أساس أن الدم يعود إلى وضعه إيش؟ الطبيعي. وهذا الحبوب أصلا هي طاقتها عالية جدا. لو أعطتها بعير الظاهر البعير هذا يستلج يدور في نعم. لكن الإنسان مسكين يتحمل كل شيء. الإنسان يتحمل كل شيء ودور العافية. واضح؟ ها؟ بعد 30 17 نعم. فيعود الدم يبدأ يتراجع بطريقة إيش؟ انسيابية ما يشعر فيها الإنسان. إحنا دائما نمرض أنفسنا يوميا، نمرض أنفسنا. بإيش نمرض أنفسنا؟ بالمأكولات، يعني بعض الأشياء اللي احنا نستخدمها. تعرف البنزين هذا فيه نسبة من الرصاص، والرصاص هذا سام يعتبر. لكن أحيانا كنا لمسنا البنزين لمسنا الأشياء هذه ما غسلنا منها. بعض الناس يحسب إنه ما يخش عبر المسام، لا يخش عبر المسام، يدخل عبر إيش؟ عبر المسام. ما نبغى نفسر شوي. أول المجد كتاب وقلم ومساءات سهاد وعنى.